بيضة، يرقة، عذراء، نملة بالغة. هذه العملية تستغرق من أسابيع إلى شهور حسب النوع. عمر النمل يعتمد على دوره. العاملات تعيش من عدة أشهر إلى سنة. الملكة تعيش من 15 إلى 20 عاما. المستعمرة الواحدة قد تحتوي على مئات إلى ملايين النمل. تتعاون جميع الأفراد في جمع الغذاء، العناية باليرقات، وحماية المستعمرة. النمل يتواصل باستخدام الفيرومونات، وهي مواد كيميائية تساعدهم على إرسال إشارات مثل العثور على الطعام أو التحذير من الخطر. يمكن أيضا أن يتواصل من خلال اللمس أو إصدار أصوات بسيطة. النمل يمكنه حمل أوزان تصل إلى 50 ضعف وزنه. بعض الأنواع مثل النمل الناري يمكنها بناء جزر عائمة باستخدام أجسامها لتجنب الغرق.